برفقتنا الدكتوره هند هايم اللي هي متخصصه في الامراض الجلديه. كنتكلموا على القشره اللي كتكون على الشعر، شفنا الانواع ديالها، شفنا كذلك المسببات، شفنا كذلك الاعراض ديالها، كيفاش يقدر الانسان يميز في الحالات انها مرضيه او غير. قبل سولتك على شامبوان، يعني كاين بزاف منا اللي بعض المرات تيقول لك ديما انا غير شامبوان عاد جاتني القشره او لا هذا، وانا سمعت المعلومه والصح ولا لا. حنا هادشي علاش كتكونوا معنا باش كنصحوا حتى بعض المعلومات اللي كيكونوا عندنا هنا. كيقول لك لا، الشامبو خاصو يبقى معك واحد المده ديال 3 شهور بحال العقود وغيرها، الوثائق اللي كنجيبو خاصها تشوف 3 شهور. هنايا واش فعلا عنده واحد المده ونغيروه ضروري او لا؟ احنا بطبيعتنا كإنسان عزلنا التغيير، ولكن إلا كان عندي أنا واحد الشعر اللي هو نورمال ومرتاح مع واحد شامبوان، ما عندي حتى شي دافع أنه نخليني نبدلو. الحالات اللي كنقدروا نبدلو فيهم الشامبوان مثلا جاو أمراض جلدية الجلدة ديال الشعر، مثلا القشرة. دونك طبيب الأمراض الجلدية غيقترح لك دي شامبوان اللي هما بروغريسيف، مثلا غيعطيك شامبوان في الأول ديال القشرة، من بعد غيعطي شامبوان اللي غادي يخلي يمنع القشره ما ترجعش، ومن بعد يحيد واحد شامبوان اللي يحيد الزيت باش ما ترجعش القشره اللي كانت. دونك بحال تقول كنمشيو بواحد الطريقه تدريجيه علاجيه. اما الا ما عندي حتى شي مشكل في الشعر ديالي ولا ما عنديش امراض في الفروه الشعر، لان حنا اليوم بدات تمركزنا بالضبط على لو بيسيريزيس كابيتيس ولا القشره الشعر المرضيه بسبب الشامبينيون، مي كاين اسباب اخرين ديال قشره الشعر، الصدفيه، الامراض الوراثيه، الامراض المناعاتيه، الامراض الجلديه الوراثيه ما يسمى بليكتوز وداكشي كامل، كلهم هذوك يعطيو قشره شعر. مي هذيك القشره تالمون كيكون الواحد ما عمره ما شاف بحالها، ما كتلفليش، كيعرف راسو ديريكت خصو يمشي عند الطبيب. هاد الحالات الاخرين اللي كيبقى فيه واحد شويه الشك واش هادشي عادي ولا هو مرضي، هو اللي ديطيناه اليوم باش ما نبقاوش نشوفوا الناس عندهم القشره الوغ كل حل ديالها كاين. ممتاز. دونك الا انا عندي شامبوان نورمال وشعري مرتاح معاه، جني اوكين ريزون دو شونجي شامبوان ديالي. انا كيف ما قلت لك جميله، الجمله الشهيره ديالي هو المراه فاش كتجي تقول لي كملت 3 شهور، ماشي بالضروره غير في الشامبوان، لان هذا السؤال كيسولوه لا كريم هيدراتونت، كيسولوه البوماده ديال الشمس، الواقي الشمس. كنقول لهم الا كان راجلك مزيان غتبدليه، كتقول لي لا، كنقول لها حتى الشامبوان انت هذاك خليه مادام مرتاحه معاه خليه. دونك كتمشي هنا مثلا نتكلموا على القشره، وشفنا ان الناس ما خاصهمش يستهنوا بها، لان بعض المرات كتولي واحد المساله اللي هي مزمن وكتحرج، يعني ان الانسان كيقول لك لا انا يلا غسلت شعري، يلا هذا رهني حيت كنشوف انها ماشي نقا. effectivement tu sais parmi les choses les patients اللي عندهم القشره واحد الحاجه كيقولوها لي ديما، تيقول ما بقيتش كنلبس الكحل حيت كتبان فيه. effectivement ça veut dire كيولي الحاله المرضيه ديالك كتحكم و ça te prend plus de temps de réfléchir علاش غتلبس. ما خصش بس تلبس شي حاجه اللي غادي يبان لك فوق منها القشره ولا المشكل المرضي اللي عندك. الوغ كيف ما هضرنا مع سي ايوب، هاد القشره التشخيص ديالها كنعاونوا فيه بوجود حالات كلينيكيه اخرى، لان هاد القشره كتجي ماشي غير في الشعر بوحدو، كتجي في الحجبان، كتجي في الجدر ديال النيف، كتجي في الوجه وسي، كتجي ورا الودنين، كتجي عند النساء بين الثديين ولا عند الرجال في الزغب ديال الصدر، وكتجي في السونتر ديال الظهر. وقبيله قلت لكم ان هاد الشامبينيون اللي حنا اليوم كنهضروا عليه ديال ليكزيما الدهني ولا لا ديرماتيت سيبوريك في الشعر، هو نفس الشامبينيون اللي كاين في بلايص اخرين في الذات، واللي مثلا الا كنا في الشتاء كيف ما قال سي ايوب كيجعر عليه لا ديرماتيت سيبوريك، وماشي بالضروره غير الشتاء، في اي تغير ديال الحالات الجويه. يعني مثلا الناس مالين ليكزيما الدهني ولا لا ديرماتيت سيبوريك كيحسوا بها كتجعر ما بين الربيع والصيف وما بين الخريف والشتاء. يعني في هذه المراحل اللي كيكون الواحد قلل من الغسيل ولا كثر من الغسيل، وديك ليكيليبر اللي كان عايش فيه داك الميكروب تبدل عليه، ولا تيدافع الجلده ديال الشعر كتدافع على راسها بطريقه نقولوا جعره. الو هذوك البلايص الاخرين كيعطيونا في الحاله ديال ليكزيما الدهني ولا ديرماتيت سيبوريك كيعطينا احمرار، قشره، حكان، وديك البلاصه كتولي بحال مسلوخه. دونك كسؤال اللي كنسولوه الناس اللي مثلا بحال مدام زين اللي سولتنا طالع، انا عندي المشكل ديال التزيت وهذا، راه الا كانت جلده الشعر زيتيه وهذاك الوجه زيتي والبلايص الاخرين فيهم اوني بلوتو دون الحاله المرضيه، وخصنا علاجات. يعني الشامبوان بوحدو عمره ما غيكون حل، خاصني علاجات اللي هو مضادات فطريه، خاصني علاج نكالمي به ديك الحكه اللي كاينه في جلده الشعر، وخاصني نعاون ديك جلده الشعر انها ترجع لليكيليبر ديالها باش نقدر نتهنى من هذا المشكل مده طويله. لان عمر طبيب الامراض الجلديه ما غيضمن لك انه ما يرجعش مره اخرى. اي حاله كلينيكيه يا اما كيف ما قلنا تاثر نفسي ولا ماكله ديالنا، وهذه غنهضروا عليها حتى هي كيفاش كتخدم لينا
في انتاج نسبه الزيت، كل شيء هادشي الا رونت واحد المرحله في الحياتيه ديالي غنعاود يرجع لي المشكل ديال لا ديرماتيت سيبوريك. داكشي علاش فوسمون الناس كيقولوا لك ما عندهاش الحل، عندها الحل، مي راه طبيعه الانسان هو اللي مازال ما قدرش يتادابتا ويعطينا داك لي بون زابيتود باش ما ترجعش ليه مره اخرى. مازال نتكلموا على النمط الحياتي اللي فيه التغذيه وفيه بزاف ديال الحويجات اللي غتدخل في الاطار ديال الوقايه باش ان ما يكونش هذا المشكل. وبطبيعه الحال نشوفوا التشخيص الا شخصنا اشنو يقدر يعطينا، وإلا ما شخصناش في البدايه واش كتقدر انها تحمل لنا امراض او لا شي حاجه اللي كتكون مخبيه مور هذه القشره اللي كنقول بعض المرات انها بسيطه. الصدفيه اللي من امراض اللي كتكون كثيره في هذه الوقيته ديال الشتاء. افكتيفمون علاش؟ لان الصدفيه بطبيعتها وايمان غتكون شارحه لها طبيبه الامراض الجلديه ديالها هو تكاثر الجلده بطريقه عشوائيه بسبب عوامل خارجيين ولا داخليين، يعني حتى التاثر النفسي حتى هي فيه، حتى الماكله ديالنا فيه، حتى وجود فيروسات ولا تعفنات كيكون اسباب. دونك اي فاش كنقولوا مرض مناعاتي بطبيعته معناته راه ما عندناش عليه القدره على اننا نستوبيو. اش كنديروا؟ كنربيو ديك المناعه انها تمشي في الهواء ديالنا وانها تجاوب بالطريقه اللي بغينا. الحمد لله الصدفيه ما بقاتش مرض اللي هو نقولوا خايب. علاش؟ حيت ولاو ادويه بزاف وما بقيناش كنعتمدوا غير على العلاجات المحليه. كنبداو في العلاج ديال الصدفيه بحال دريجات، يعني كنبداو بالعلاج البسيط، ومن بعد فاش كيكون واحد ليشاك ولا واحد عدم تجاوب كنمشيو لكثر منه. ما نقدروش نقتلوا نمله بدبابه، يعني غنبداو بشوي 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 حتى تنوصلوا للدواء الكبير. مي كروي موا يا دي باسون اللي ما بقاش عندهم اصلا المشكل، حيت كنعطيو ادويه المناعه اللي كتكونترولي الصدفيه بجميع اشكالها، جلديه، مفاصل، وحتى لاتين ديالها ديال الشعر ولا ديال الاظافر. نعم، مازال معنا الدكتوره هند هايم اللي هي متخصصه في الامراض الجلديه. كنتكلموا او تكلمنا بدايه على القشره، شفنا الانواع ديالها بالاضافه للاسباب، الاعراض ديالها، شفنا كذلك ربما المشاكل اللي كتقدر تسببها نوعا ما. واش عندها الى الانسان كيف كنقولوا يعني انه ما دهاش فيها او لا قال صافي حاله عاديه ماشي مشكل، واش كتخبي لنا شي امراض اخرى، شي حاجه اللي هي خطيره اللي على وديتها الانسان خاصو فعلا يدير التشخيص المبكر؟ الو اي حاجه كيف ما قلنا غنبقاو نحكوا فيها بزاف. ديك جلدات الشعر واحد النهار غادي تبدا تدافع على صاب واحد الطريقه شرسه. كيفاش غتدافع؟ غتولي تنتج الزيت بزاف، غيولي ديك الجلدات الصغار الشعر كتخنق ديك الزغبه وما كيتنفسش داك الشعر مزيان، وديما الي سوفرون ما يبقاش عنده الوقت انه يساعد في نمو الزغبه. بحال قلتي شي واحد عنده خدمه بزاف وجيتي عطيتيه واحد الخدمه اللي هو مالف كيديرها ما عندوش الوقت ليها لانه عامر ولا الي ديبوردي بواحد الخدمه معينه. دونك ديك الزغبه ما تبقاش تنوض وغيلاحظ ان ما بقاتش عنده اون روبوس، وشويه كاع غيولي الطيحان. فاش غيوصل المخزون ديالو ديال الطاقه القدره ديال التحمل ما غيبقاش، غيبدا الطيحان. دونك اول حاجه هو اللي نخلناها غيولي عندنا الطيحان ديال هذا. ثاني حاجه كيولي عندنا ان كوير شوفولو سونسيبل. الوغ شنو كوير شوفولو سونسيبل؟ كيولي على سبه، معناته بحال الا قلنا مثلا نعطيو مثال اخر، بلا هضرنا على القمل دابا نهضروا على الجزربه. الناس اللي مثلا دوزوا الجزربه كيبقى عندهم واحد لا سونساسيون الحكان واخا بريناهم من المشكل لانهم تلمو حكوا كو كانت اون ستيمولاسيون ديال لي نير ديال الجلده ولاو على سباك بحال كيفرفروا بحال كيهروهم. حتى جلده الشعر اوسي لا ميم شوز كتولي بحال عندها لا سونسيبيتي انه خصو يحك. لي تيرمينيزون نيرفوز تيهروه واخا ما بقى والو، ما بقى كيحس بحال اللي كينحكا. دونك تيولي واحد الكوير شوفولي سونسيبل اللي كيتسمى الناس كيقولوا ليه كيعقرني شعري. دونك هذا كنوليو خاصنا نبداو نحزروا في داك الشعر بزاف ونعطيوه اشياء معينه مغذيه باش يلاه يقدر يتستابيليزا ويرجع للتكاثر ديالو العادي. الحاجات الاخرين انه كثره الحكان كتخلينا اننا نجيبوا دي ميكروب اخرين ولصقوهم في جلدات الفروه الشعر، سورتو ان داك الزيت كيولي ان ميليو دو كولتور الميكروبات اخرين. دونك الا جرح غير راسو بديك الحكه كيقدر يدير تعفن في جلدات الشعر اللي غيولي خصنا ديك الساعه ما بقيناش غير في مضادات الفطريات، خاصنا حتى دي زونتيبيوتيك باش نقدروا نداويو. هذه كنشوفوها سورتو عند الوليدات الصغار بكثره الحكان يقدر ينقل ميكروبات اخرين بالنسبه للشعر. الاشياء المرافقه لما بغيناش نقولوا المؤديه، يعني ماشي السبب انه ما داويناش عطانا هذا الشيء، مي اشياء مرافقه لان نفس الاسباب اللي هو التزيت المفرط تيعطينا حتى تفاقم هذيك الغده كتولي خدامه بزاف. وكيكون المعامل المساعد في التزيت مثلا ما بين لي ديريغلومون هرمونو كيكون عامل مرافق اللي هو تساقط الشعر الهرموني الجيني. عند هاد الناس اللي كيكون عندهم جلدات الشعر زيتيه
بنسبه كبيره. دونك الى انا ما بقيت مثلا ما مديهاش في هذا وكنقول واقيلا شعري كيطيح غير مع القشره، حتى تلقى راسي تفاقم لي المشكل ديال الطلع الهرموني الجيني وخوالي الشعر ولاو تيبانوا لي دوك الطرقه البيضين بين الشعر. ووصلت لواحد المرحله متقدمه اللي خصني واخا ندير العلاج كنكون فقدت كثافه ديال الشعر ديالي الكثيره في واحد العمر اللي هو باقي صغير. كنمشيو للزرع او غيرها يعني تما ماشي بالضروره لانه الى الانسان ربما تحرج من هذه المساله هذا وباقي صغير كيف كتقولي، ولكن راه خصو يكون عنده ان كابيتال. راه ماشي كاع الناس كيزرعوا دابا. هذه هي الحاجه اللي بدات الناس كيقول لك انا راه ماشي كاع يمشي ليا ونزرع، راه ماشي كاع الناس كنزرعوا لهم. الا ما كانش عنده ان كابيتال لور راه واخا يمشي وخوالي يعني الشعر يكون اللور مزيان باش انه يعني يقدر تكون لا زون دونوز كاينه. سينو راه واخا تطلع ما بقاش معول شي حاجه سميتها الزرع الا ما عندكش لا زون دونوز راه ما عندنا يعني منين نجيبو. المانحه المنطقه المانحه اللي كتعطيك الشعر. صافي الوقت غيدركنا. اجي نشوفوا شنو العلاجات هنا. العلاجات كتمشي كاينه باش ان الانسان يوقف هذا الشيء. الوغ العلاجات كثيره على حسب الانواع ديال القشره اللي قلنا. الوغ الا كنا في قشره اللي هي جافه بيضاء سهله كتفرتت نقدروا نعطيو دي شامبوان اونتي بيليكولير ولا شامبوان ديال القشره وبواحد الطريقه تدريجيه كنبداو نقطعوه وترجعوا لان شامبوان نورمال. الحاجه الثانيه الاستعمال الادويه فاش كتكون لا ديرماتيت سيبورييك اللي غنداويو بها المناطق الجلديه اللي مريضه كيف ما قلنا الحجبان النيف الودنين الصدر والظهر. ونقدر نعطي حتى مضادات فطريات للشعر كغسول وكبريباراسيون ولا كتخليطه كيصايبها لك الطبيب باش كتقدر تقضي هذاك المشكل. الوغ اهم حاجه في العلاج واللي خص المستمعين اليوم يشدوها معنا هو ما كاينش علاج في مرحله صغيره. كاين ما يسمى لو تريتمون داتاك ولو تريتمون دونتروتيان. وهادو هما الاسئله اللي قالت لنا زينب ايمان انا تيمشي وتيرجع وكيدير. الا عرفت انه اصلا الشامبينيون اللي انا باغي نقضي عليه الي ناتوريل عادي، واش انا عمرني نقضي عليه؟ لا، ولكن نقدر نربيه. دونك كنعالجو كنهبط الحده ديالو كنرافقو مده طويله حتى كنعلمو ما يبقاش عاوتاني يدير هذيك القباحه اللي دارها المره اللي قبل. اي دونك دوكو غيبقى ليا مده طويله. الا قديت نمط الحياه ديالي اللي بما فيه غسل الشعر بطريقه منتظمه، عدم استعمال مواد اللي هما مطهره بزاف لجلد الشعر باسكو كنجعرو اكثر ما كنحزرو. فاش نجي نغسل شعري ما نغسلوش بالمطايب بزاف لان المطايب براسو هو كيحيد الزيت ولكن كيجعر جلده الشعر وكيرجعها بلو سونسيبل. فاش نجي كاع نغسلو وما نتعطلش في الحمام يعني ما نجلسش نفرك فيه كيف ما كنقولوا. ما كاينش الشامبوان الاول والشامبوان الثاني كيف ما قال لنا ايوب لانه الا درت انا الشامبوان الاول راح يد الزيت وفي الشامبوان الثاني كنقول الغده هذه المره الا بغيت نتجي الزيت نتجيه اكثر حتى انا غنغسلك 2 مرات. دوك كتعطيني الزيت اكثر وكنبقى تندخل في حلقه مغلقه. خرجت انا كاع من الدوش وجيت نمسح شعري ما نديرش السيشوار لان فاش كندير السيشوار النسبه ديال الحراره كتشجع ديك الغده انها تعاود تعطي الزيت اكثر. دوك كنجعرها توجد لي الزيت في اقل من 24 ساعه. جيت ما بغيتش نستعمل السيشوار وبغيت نستعمل الفوطه ما نشدش الفوطه ونجلس نفرك في شعري بحال كنحك شي لافابو لانه هذاك الشعر راه غادي يهضر وغادي ينتج الزيت باش يقول لك حبستي. ساليت من الدوش وبغيت ناكل ما ناكلش لي تروك اللي هما ريش اون غرا داك الغرا الخايب. ناكل تو سكي ريش ان فيتامين ا لان لا فيتامين ا هي الحاجه الوحيده اللي بغينا نقولوا في الفيتامينات اللي عندها واحد الدور في تجديد البشره وفي تحفيزها على التكاثر بطريقه طبيعيه. ناكل خيزو، ناكل سميتو الكرافس، ناكل المعدنوس، ناكل كيوي، ناكل داكشي كله اللي هو غني باش يقدر يعطيني تجديد بشره حيويه طبيعيه وبطريقه منتظمه.